سلام كما يتخونو كبرات تخاتاتلتي ساتلاي تلفزيون أسنام نلومي 26 مقابيت كلتاشن 26 حاموس قطري زتدالو زيناتات حزلكم قريبا لخو بقدامنت قن نتبتاتهم اتا اقمال قيح بحري تباهيلا اتسوع دحرني عامتات بكرات نابصوتا زتملست هاقراويت غانتا إيرترا تمالي مس إسواتيني آب زكايدوتو قدامة إقر قطم قدمة مساريم كلتا بزيرو تعويت الله زرزرو كسعبيم آب كلتا شحن عسران آب لعل التقريب ستاوج لفنتا ورار كاب هاقرات إمارات عرب إيران تركون أصوار كشي مزترا يسرعات بلسقنام كاب مجمار حادش عامت كلتاشن عسران شدشتنات حزو كاب روسيا أصوار كأتو جميرو مهلاو زقلس زوص أصابون أكال نايلوم زينانا إيو نايز زرزرون كتسمعيهم دونالد ترامب مس إيران غزياو سممع مقراس توكسيك قبر صاوعيت آب زغربو لزل أوان عسرت سلسة وتهدوا معسكر تهاجر دارغا بملعان يوم زبل زوص حبريتاونا الله نباخم كنبلو إنام حافشاو بايتو حبرات هاقرات اب اوان نقدي باروت سقري اتلانتيك زنابرا جيلانت افريقاويان تزخب دق منانصار سبعونت مخانو افلطو كهبن كلم امريكا اسرائيل ارجنتينان غنا تقاومو اسمعنا اللوا بسفيحو نباخم كنبلو إنا دقيمة مكتتالكم نعدمكو زرزراتهم كسمعكم اتا اقمال قيح بحر تباهيلا اتسوع دحرني عامتات بكرات نابصوتا زتملستا غراويت غانتا إيرترا تمالي مس هاغراويت غانتا إسواتيني آب زكايدوتو قدامة إقر قطم كلتا بزيرو تعويت اللام هاغراويت غانتا إيرترا سيم إيوب آب مبل 81 دقيق اتي اقدمو فصم قلع زسحات عالو سليمان كا اب مبل 9 دقيق بزمزقبو شتوتاتيا نتعوت ندقفتا آب السيرام هاقراوت غانتا إيرترا اقمال قيح بحري آب زتفلالي كورناعات عالم زنوبري إيرتراويان منفسو بحفا بيلام بحفشا نخلهم دقفتا دما تسفا هباتو مالام حادة دقافي كاب كينيا هاقراوت غانتا إيرتران موداتا غزي كتساوت كام نرئي نويح كوينو لدحر مبال ابو وداتا داقماي آب ميدام رأيين معواتن نايب حق إذا حقوسي كبل غليسهم كالاي إقرص وتازن هاقراويان غانتاتات 31 مقابيت آب موروكو آب تماساسال ميدا ككايديوم إيرتران إذا حجي إسواتين انتبهال زلاناي قدم سوازيلاند آب تاريخان قدم حجي كلتا قزي تراقيبا نيرانين بز مسرت آب تقمتي كلتا شحن شديشتن آب سمرا آب زكايدو قطم بزي شوتو 0-0 كفالاليان كاللوان بتشاعة مسكرم كلتا شحن شوعاتن آب مبابن رئيسة كتما إسواتيني آب زكايدو صوتاون بتماساسال وسيت 0-0 ان تفالاليان لومي نسال ساي غزي آب زتراخبالو إيرترا كلتا بزيرو بمعوات نتي قدم حجي كلتا غزي معارز تفلالي او تاريخ قيرات اللام إذا عوت اتهاقراوت غانتا داقماي كنتس آب تسعرو لزلا اوان زحفة زلا خوينم آب مقابيت كلتاشن 26 حادوش تمزز قبص او اسلطانا حاشم ياكين دروس الحجو ميرو مستا غانتا توقعي زلام حاكم ياكين مس فلتي كلب زمالك كايرو تخالا خلاي زنبرن ابوانجا عالم شحن 909 ابل هاقراوت غانتا قبصي زنبرن اسلطاني إذا 24 تساوت زحاقفت هاقراوت غانتا إيرترا كاب أوستراليا قبصي انجليز جرمن هولاند نروي فيليبينسن شوودن زصاوتم كمون 10 اب وشط عدي زصاوت تساوتي زلو وايام أسلطاني حاشم آب مجمار معالت سرحو مسو كوميشنر بهالن سبورت زمد التخلى آب زكايد وركب نتاكا بأقداس ودرات بخيرات زصنحات غانتا بموداب نقدمت كتقسقس آب مقبار كسرح مخانو تمباسعو نيريوم آب زناب أهقرا ودرتم لسو لزلا مدرخ توردار بقعد بمنصبراق تنسيكو عسو اقري إيرتران مبراخن كسرح مخانو دما اتقبصاوي قالآتيوم إيرترا ننوح وان آب كعس اقري زي مستافا واغازخ فلا خوينم اب درجة فيفا كلتاشن 25 اتهاقر آب زحلف عامتات زخون وقعو صوتا سلزي تساوتت بزي درجة تريفام
ኤርትራ ነዊሕ ታሪኽን ዓወትን ኩዕሶ እግሪ ዘለዋ ሃገር ትኹን እምበር ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ብሰንኪ ኩነታት እታ ሃገር ማለት ኩናትን ዝተናውሐ ግዜ ሃገራዊ ኣገልግሎትን ውትድርናን ንጥፈታት ስፖርት ውሽጢ ዓዲ ተዳኺሙን ተወዳዳርነት ኣጥፊኡን ጸኒሑ ብሰንኪ ኩነታት ውድድራትን ዕድላትን ስፖርት ብሩኢ ስለ ዝተሃስየን ተጻወቲ ዕድላት መገሻ ንኣህጉራዊ ፀወታታት ኣብ ዝረኽብሎም ኣብ ዝኸድዋ ሃገር ብብዝሒ ፖለቲካዊ ዕቑባ ካሓቱ ተራእዮም እዚ ሕጂ ጀሚራቶ ዘላ ውፅኢት ንኹሉ ዝጸንሐ ፀገማትን ድኽመታትን ተፈቲሑ ማለት እኳ እንተዘይኮነ ግን ነቲ ስራሕ ዝሓት ዘሎ ዕቑር ፀጋታት ዘርኢ ኮይኑ ድሕሪ ዓመታት እዛ ጋንታ እንታይ ክትገብር ከም ትኽእል ዝእምት ምልክት ድማ ሂባላ ምክትል ሚኒስትር ምክልኻል ሩስያ ቫሲሊ ኦስማኮቭ ኣብ ሞስኮ ምስ ኣዛዚ ሓይሊ ኣየር ኢትዮጵያ ሌተናል ጀነራል ይልማ መርደሳ ብምርኻብ ኣብ ዓውዲ ምክልኻል ክልታዊ ምትሕባር ንምክያድ ከም ዝተዘራረቡ ተገሊጾም ብመሰረት ሓፂር መግለፂ ኤምባሲ ሩስያ ኣብ ኢትዮጵያ ክልቲኦም ሰበስልጣን ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ኣብ እዋናዊ ጉዳያት ዘተኮረ ዝግበር ዘሎ ናይ ምክልኻል ምትሕባር ብምግምጋም ንክልቲአን ሃገራት ዝጠቅም ርክብ ንምጥንኻር ዘለዎም ተወፋይነት ደጊሞም ኣረጋጊጾም ኢሉ እዚ ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ሩስያን ዝካየድ ዘሎ ርክብ ስትራቴጂካዊ ወታደራዊ ሽርክነት ዘንጸባርቕ ምዃኑ ክግለጽ እንከሎም ኣብ ወርሒ ጉንበት 2025 ኣዲስ ስታንዳርድ ከም ዝጸብጸቦም ሓለቓ ስታፍ ምክልኻል ኢትዮጵያ ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ ምስ ምክትል ሚኒስተር ምክልኻል ሩስያ ኣሌክሳንደር ፎሚን ንምርኻብ ናብ ሞስኮ ዝተለኣኸ ጉጅለ መሪሑ ገይሹ ምንባሩ ጠቒሲኦም ኣብ 2020 ኣብ ልዕሊ ትግራይ ኣብ ዝተኣወጀ ልፍንታዊ ወራር ካብ ዓረብ ኢማራት ኢራንን ቱርኩን ኣጽዋር ክሽምት ዝተረእየ ስርዓት ብልጽግና ካብ ምጅማር ሓዱሽ ዓመት 2026 ኣትሒዙ ግን ካብ ሩስያ ኣጽዋር ክእቱ ጀሚሩ ከም ዘሎ እዩ ዝሕበር ብመሰረት ኣብ ወርሒ ጥሪ 2026 ዝወፀ ጸብጻብ ሩስያ ንኢትዮጵያ ያክ 130 ዝዓይነተን ናይ ልምምድን ውግእ ነፈርቲ ክትሸጠላን ከላ ኦርየን ዝተሰመየ ድሮን ድማ بحاجز كم ذهبتا يقلصم ኣብ ልዕሊ ትግራይ ቁልዕ ወራር ዘርኢ ምጽናት ብምፍጻም ዕጽዋን ክልከላን ኣውጁ ዝርከብ ኣብ ክልላት ኣምሓራን ኦሮሚያን ካልኦት ከባቢታትን ኢትዮጵያ ብረት ዘልዓሉ ዕጡቓት ኣብ ውሽጢ ሰሙናት ከጥፍኦም ብምባል ዘተን ምርድዳን ነጺጉ ዘይተኣደነ ህልቂት ሰባትን ዕንወት ትሕተ ቅርጽን ዘስዕብ ዘሎ ኩናት ዝመረጸን ተጠቃሚ ኣፍ ደገ ባሕርን ምዃን ዲፕሎማስያውን ሕጋውን ዝምድናን ምርድዳን ኣብ ክንዲ ምምራጽ ብሓይልን ጉልበትን ልላው ግዛት እንዳማቱ ክጎብጥ ምዃኑ ወግሒ ጸብሐ ክፍክር ዝስማዓን ዘሎ ቀዳማይ ሚኒስተር ስርዓት ብልጽግና አብይ አሕመድ ልዕሊ 20 ሚልዮን ካብ ህዝቢ ኢትዮጵያ ንከቢድ ሕጽረታት ምግብን መድሃኒትን ተቃሊዖም ከባቢ 700,000 ናብ ትምህርቲ ክኸዱ ዝግቦም ህፃናት ብሰንኪ ኣብ ተሃገር ዘሎ ጸገም ጸጥታ ዓዲ ውዒል ኮይኖም ምህላዎምን ኣብ ዝሕብረል ዘሎ እዋን ሚልዮናት ዶላራት ሂቡ ኣጽዋራት ይሽምት ብምህላው ብብዙሓት ክንቀፍ ጸኒሒኦም ፕሬዚደንት አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ምስ ኢራን ግዚያው ተኽስ ደው ናይ ምባል ስምምዕ ክግበር ጻውዒት የቕርብ ምህላው ኣብ ዝግለጸሉ ዘሎ እዋን ካብቶም ኣብ ዞባ ማእከላይ ምብራቕ ዝርከቡ ወታደራዊ ማዓስከር አሜሪካ እቶም 13 ዳርጋ ሙሉእ ብምሉእ ከም ዝዓነው ወታደራዊ ምንጭታት ሓቢሮም አሜሪካ እስራኤልን ኣብ ፈለማ ቀዳሞት መዓልታት መጥቃዕቲ ኣብ ዝጀመራሉ ኣብ ልዕሊ ኢራን ከቢድ ዕንወት ብምብጻሕ ነፈርቲ ውግእ ዘን ሃገራት ንሰማያት ኢራን ከም ድሌን ክሓርሰኦ ከም ዝተረኣያ ዝጠቐሰ እቲ ሓበሬታ ካብ ዝቀርባ መዓልታታት ሒዙ ግና ነፈርቲ ውግእ አሜሪካን እስራኤልን ኣብ ሰማያት ኢራን ከም ድሌን ክዝምብያ ይጽገማ ምህላወንን ሚሳይላት ኢራን ንስርዓተ ምክልኻል ኣየር ዘን ሃገራት ክስንጥቕ ይርአ ከም ዘሎን ሓቢሮም ብፍላይ ሃይፐርሶኒክ ሚሳይላት ኢራን ኣብ ልዕሊ ኣብቲ ዞባ ዝርከቡ ወታደራዊ ማዓስከራት አሜሪካን እስራኤልን ሰፊሕ ዕንወት የብጽሕ ምህላው ዝጠቐሰ እቲ ሓበሬታ ወሲኾም ኣብ ባሕሬን ቀጠር ኩዌት ኢማራትን ስዑድያን ዝርከቡ 13 ወታደራዊ ማዓስከራት አሜሪካ ዳርጋ ሙሉእ ብምሉእ ምዕናዎም ገሊጾም እዚ ከምዚል እንከሎ መንግስታዊ ማዕከን ዜና ቴሌቪዥን ኢራን ንሓደ ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ፖለቲካዊ ጸጥታ ብምጥቃስ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ኢራን ነቲ ሕጂ ዘሎ ኩናት ንምውዳእ ዝዓለመ እማም አሜሪካ ከም ዝነጸገቶ ገሊጾም
تبعال سلطان تغازيتنيا ابزها وحبريتا إيران ناي جزار ساكد مكونات مستمال اتراي نتوكينا دو كتب لي ازبالا خوينم نتوكينا دو نمبال كمالو زلوهم حامشت كد مكونتا تباهيلهم زتزرزرو دما ازوم زسعبيهم بسلا ازفصمت قعتتاتن قتلتاتن دو مبال توكينات ابلعلي اسلاماويت ريبابليك داغماي كمزي ولع وحسن زلوو چبوت اغبابات مغمات وحسن زلوون بزتنصرن كفليت كحسا كويناتن عنوتن كهلوم اب كلو جنباراتن كلهم اب ملأت زوبازن كاسقوسو غجلتات مختن زلو كوينات دو كبل إيران اب العلم مصاب هرمز لعلواي سلطان متقام لعلاو مسلكم اهغراو افلطون وحسنت المهاب زبليام إيراناويان توكينات ملو بملو كودا امبر توخصدو مبال طراي كم زي دليو بتراغاغامي كوغولص مصنحمون زفلطيوم حافشاو بايتو حبرات هاغرات اب اوان نግድ ባሮት ስግራ አትላንቲክ ዝነበረ ጊላነት አፍሪካውያን እትዝኸበ ደገበን አንጻር ሰብአውነት ምዃኑ አፍልጦ ሂቦም እዚ ስጉምቲ ንሕውየትን ፍትሕን መንገድ ክኸፍት ተስፋ ከም ዝህብ ዝተገልጸ ኮይኖም እቲ ብጋና ዝቐረበ እማመ ነዚ ስያመ ክወሃብ ዝጽውዕን አባል ሀገራት ሕብራት ሀገራት ብዛዕባ ንግድ ባሮት ይቅሬታ ከሓታን ኣብ ማዕከን ካሕሳ አበርክቶ ክገብራ ዝላወን ምዃኑ ዝጠቐሰ እቲ ሓበሬታ መጠን ገንዘብ ግን ብንጹር ኣይጠቐሰን እቲ እማመ 123 ናይ ደገፍ ድምፂ ክረክብን ከሎም ሃገራት ኣሜሪካ እስራኤልን ኣርጀንቲናን ጥራይን ተቃዊመንኦ ዓባይ ብሪጣንያን አባል ሀገራት ሕብረት ኤውሮጳን ሓዊሱ 52 ሃገራት ከኣ ድምፂ ተዓቆቦ መሪፀን كم بعل عباي بريطانيا زامسلا هاجرات نايلومي تكالات نحلف بدلات تحت تكونا اي كلانين بمبال كحساك غفلان زقربت الابات كام نوح وانات حزن نسيقون ايان بريزيدنت غانا جون مهاما كدمتي دمس مهاب نتبايتو اب زهابو مجلسين تاريخ ملكت كغوبرلون كلا نزخر نايتون بنقد باروت زتساقيو مليوناتن بعاليتاو أدلو زساقي زلون مليونات زقبانا كم زقبرنا ايو زسنديلوم مصداق ازو سانة حلوف نزي مرساع والتا خويني يقلقل زبلا ات بريزيدانت نتنباري بسلا بارنتون يبده قبل قليسوم اقدمو منستر قديات وصا غانا ساوميل اوكد زت ابلاكوا نبيبسي اب زهب وقال كحسان حاتتالنا قلص نخون مرحة أفريقيا نجزا رؤسو ما يكونون جنزب زحاتو زلو كبل تزاريبهم نقديات فتحي كراخبون تنطابقون لو قداي تمرتي معكن متكال اقرن سلطاناتات كالتن بجنزب كدقفن ندلي انا كبل كا ابريهم غوس كحسا ابزحلو فعامتات رؤينا خونا ممصو زحبر كوينم فتح كحسا ناي 2025 وقعوت يما حبرت افريقيا بمخان مرحتا هاجرات كومن ويلز دما بحبار ابز قداي زتك كاد صوي عمالوم منستر وصا قديات غانا ابلاكوا بتوساخيم مستوسانه هاغورو قانزا لعلنا كال سب درجه ايكونتن تسرعم اكوادا تاريخا وحق طريات سند زلا كبل افليتوم كاب شحن 500 كساب 1800 استات 12 كساب 15 مليون سبات اب افريقيا تتحيزم ناب امريكا توسيدم غلايو كوينوم كسرحو تجديدم يوم اب تقعزو دما لعلي 2 مليون سبات كم زموتو يأمن اتي بحبرة افريقيا محبرة سب كاريبيان زدقف امامن سعبينات بارنت بملكة عالي توزي معارنتن تحت معبالن اب كل كفالات عالم نزر كابو افريقاويانن مبقول افريقاويانن يسألو كمزلو ينقرم ابلاكوا نبيبسي اب زهاب حبرتا وسيخو بوزحات ولدتات بسنكتي سجرة اتلانتيك استخايد نقد باروت مليونات كابتا اهغور بمفلايوم دخاتات كوينوم بتنصرن عاليتاونتن يساقيلو كبل انصيروم